السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا أولا الناس اللي غادي يدفعوا الباك ليبر هاد العام، فوالا. باش ما ننساش ديروا سبسكرايب على لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد اولا لي فيديو اللي كنحط كل مرة بالنسبة للتتمة ديال لي كور اولا بالنسبة لي زيكزارسيس كوريجي. غادي نبقى ندير لا سيري دي زيكزارسيس اولا لي زيكزامبل ديال لي زيكزامان كوريجي. فوالا ملي غادي نافونسيو شويه في لي كور غادي نبقى نحط لكم لي زيكزامان ناسيونال كوريجي ديال الفيزيك. فوالا غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال لي زوند. دابا وصلنا لابارتي ديال لي زوند اونديلاتوار. من بعد ما درنا لي زوند ميكانيك اللي كتحكم فيهم لا ميكانيزم، دابا غادي ندخلوا لي زوند اونديلاتوار اللي هما الموجات الضوئيه، سواء باغ الموجات الضوئيه سواء باغ لو سولي بالنسبه لي غايون ديال لو سولي، او لا لي زوند ليمينو ديال الضوء اللي كيتقسموا لجوج. لا لوميير كتقسم لجوج، لي زوند اونديلاتوار. فيه جوج ديال الانواع، فيه لا لوميير بلون، كاين لا لوميير بلونش وكاين لي لازير. لي لازير اللي كيتميزوا كل لا لازير كتميز بواحد لا لونغور دوند لاندا و لا فريكونس ديالو ني و لا بيريود ديالو تي. لونغور دوند وهنايا لا فريكونس تي لا بيريود. بالنسبه لي لازير كيتسموا لا لوميير، هذا لا لازير كيتسمى لا لوميير. عنده لا لوميير مونوكروماتيك. احادي الضوء ولا احادي اللون. وبالنسبه لا لوميير بلونش كيتسمى بوليكروماتيك. جات الكلمه من بولي متعدد الاضواء، وهنايا مونوكروماتيك مونو. دابا غادي نهضروا على لو موديل اونديلاتوار دو لا لوميير. Le modèle ondulatoire. La diffraction de la lumière constitue un argument expérimental pour valider le modèle ondulatoire de la lumière. La diffraction de la lumière constitue un argument expérimental pour valider le modèle ondulatoire de la lumière.
La diffraction de la lumière constitue un argument expérimental pour valider le modèle delta de la lumière. يعني diffraction ظاهرة الحيود ديال الضوء ديال la lumière constitue un argument هو دليل تجريبي expérimental باش نتأكدوا باش نفاليديو لو موديل اونديلاتوار ديال la lumière. يعني لو موديل اونديلاتوار باللي la lumière il contient du corpusculaire. La lumière est un corpusculaire يعني الضوء الجسيمي او لا يتكون من الاطياف او لا la lumière est un la lumière est عنده واحد لو جونغ اللي هو الكترومagnétisme اللي هو الكترومagnétique. هذه هي الكاركتيرستيك الاولى. La caractéristique الثانية dans ce module une lumière monochromatique est une onde progressive sinusoïdale caractérisée par sa fréquence, sa longueur d'onde, lambda dans le vide. Voilà la deuxième caractéristique de la lumière dans ce module. Une lumière monochromatique. Est une onde progressive sinusoïdale caractérisée par sa fréquence, sa longueur d'onde, lambda 0. Voilà, في هذا الموديل la lumière monochromatique اللي هو أحادي اللون est une onde progressive هي الموجة progressive متوالية سينوسويدال جيبية كاركتيريزي يعني كتميز لنا بواحد لا فريكونس نو لا فريكونس نو إلى لونغور دوند لامدا زيرو دون لو فيد. Dans le vide, s'exprimer par la relation. Par la relation, lambda 0 شحال كتساوي لينا lambda 0 كتساوي C sur V. عفوا كتساوي C sur nu. Voilà nu. Et nu شحال كتساوي ني ديالنا كيساوي 1 sur T اللي هو nu c'est la fréquence و T la période. Nu la fréquence en Hertz, lambda 0 longueur d'onde, en mètres, c'est la vitesse de la lumière dans le vide en mètres par seconde اللي هي كتساوي سي كتساوي 3 fois 10 à la puissance 8 mètres par seconde. غادي ندوزو للتخوازيام caractéristique ديال la lumière une lumière polychromatique
polychromatique. Une lumière polychromatique est une superposition de la lumière monochromatique. De la lumière monochromatique. شنو كتعني هذه لا لوميير بوليكروماتيك اللي هو لا لوميير بلونش متعدد الاضواء اون سوبربوزيسيون مركب من لا لوميير مونوكروماتيك اللي هو متكون مجموعه من الضوء احادي مجموعه من الاضواء احادي اللون. فوالا غادي ندوزو لا كاركتيرستيك لا كاتريام كاركتيرستيك. Les longueurs d'onde lambda dans le vide des radiations du spectre visible sont comprises entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. Les longueurs d'onde dans le vide des radiations, voilà, يعني بالنسبة للفيزيبل ديالنا les longueurs d'onde visibles, les longueurs d'onde visibles par l'œil يعني هادو متحددين ما بين 800 نانومتر و 400 نانومتر. يعني المجال ديال الرؤيه ديال الانسان بالعين المجرده بالعين ديالو كيشوف لي لونغور دون لي زوند ليمينو يعني الموجات الضوئيه اللي محصوره ما بين 400 نانومتر ما بين 400 نانومتر و 800 نانومتر 800 نانومتر. هذا هو الانترفال المجال ديال اللي كيشوف الانسان المجال اللي كيشوف الانسان بالنسبه للونغور بالنسبه لطول الموجات الضوئيه. Dans un milieu transparent, فواحد الوسط اللي هو شفاف لا لونغور دوند ديالنا لاندا كتساوي في سور ني ou bien لاندا كتساوي في فوا تي. يعني طول الموجه ديالنا في واحد الميليو ترونسبارون في واحد الوسط اللي هو شفاف. لاندا طول الموجه ديالنا لاندا كتساوي في سور نو سور ني لا فيتاس دو لوند سور سا فريكونس او بيان لاندا كتساوي في فوا تي في لا فيتاس تي لا بيريود ديال ديك الموجه. لاندا لونغور دوند en mètres, nu la fréquence, en hertz, t la période de l'onde en secondes. V vitesse de l'onde en mètres par seconde.